السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ اتمنى تكونوا كويسين وبألف صحة وسلامة، ورمضان مبارك علينا وعليكم كلكم ان شاء الله. الفيديو اللي فات اتكلمنا عن ايه هي الطبيعة الصامتة، ورسمنا مكعب وكرة وظللناهم. النهاردة بقى هناخد نموذج من الطبيعة الصامتة عشان نطبق. وطبيعي ان في الطبيعة الصامتة كل رسمة والاوتلاين بتاعها بيختلف، فالطبيعة الصامتة بتعتمد على كده يعني. التظليل مش أزمة يعني في الطبيعة الصامتة، بل بالعكس هو الأوتلاين هو اللي بيبقى أزمة شوية، لأن مش له طريقة محددة. يعني كل شجرة مثلا وليها طريقة يعني على حسب الصورة، وكذلك مثلا الفاكهة كذلك الخضار. عشان كده يعني ممكن تكون هي الاوتلاين بتاعها سهل وكل حاجة، وان شاء الله مفيش حاجة صعبة. فان شاء الله في الفيديو ده هناخد نموذج منه، فتابعوني. سبق واتكلمنا عن الدرجات اللي قدامكم ديت، وشرحنا بالتفصيل الدرجات ديت والتظاليل بتاعتها، وليه ما بستخدمش ال6 بي في التظليل بتاع الطبيعة الصامتة، لانه ما بيديش واقعية كتير خالص الرسمة، بل بالعكس بتبان انها مرسومة. ف النموذج النهاردة هيكون تفاحة، هنرسمها سوا مع بعض ان شاء الله. وطبعا زي ما انا قلت لكم لازم لكل صوره يعني يكون ليها اصل كده. الصوره معايا اهو، فهرسم من الاصل اللي هي دي. هحط لكم الصوره فوق طبعا في الفيديو لان هنا مش واضحه قوي. ف ويلا فربنا يسهل ويلا نبدا. حاجه طبعا قبل ما ابدا اي حاجه في الرسمه بستخدم القلم الاتش بي عشان يكون يعني درجه خفيفه زي ما قلنا قبل كده، لانه اخف درجه. ويعني ممكن اقدر امسحه. فهنرسم الاول الاوت لاين بتاع التفاحه. قدر الامكان تكونوا يعني تتدربوا، قصدي يعني على رسم الاوت لاين كتير، عشان هو الاوت لاين خبره مش اكتر يعني. بالنسبة لطريقة المربعات، اللي ان هما الناس اللي بيستخدموا دايما المربعات، هي هو فعلا يعني بصراحة بتبقى في التظليل بتبقى جميلة جدا، وبتظبط ايدك في التظليل اوكي وكل حاجة. بس فيها عيب طبعا ان ادراكك للاوتلاين مش بيزيد، او اللي هو بمعنى اصح انت بتتطور نعم في التظليل، بس ما بتتطورش اكيد في الاوتلاين زي ما انت بتتطور في التظليل بطريقة المربعات. فطبعا انا افضل وحبس طبعا الطريقة اللي هو الفري هاند، لان هو اللي بيقوي اللي هو العين ان انت تدرك اللي هو هي الاوتلاين دي جايه ازاي، او اللي هو إيه ممكن ارسم دي ازاي. دي اول مره ارسم صراحه تفاحه، من اول ما بدات الكورس كنت برسم فلفل، كنت برسم حاجه، فحبيت اغير لكم، او اللي هو عشان برضو اجرب حاجه جديده معاكم، لان انا زي ما قلت انا بحب اجرب معاكم. الاوت لاين طبعا زي ما هو معروف اللي هو يكون حاجة كده، خطوط تمهيدية عشان تمشي بيها على الرسمة، مش اكتر ولا اقل. وسبق قلتلكوا ان مش مهم لو الرسمة مطلعتش زي يعني زيها بالظبط، المهم ان انتوا تكونوا حاولتوا. وادي الاوت لاين زي ما انتوا شايفينه، مش عارفة هو كده كويس ولا لا، بس طبعا كاوت لاين مش مشكله لانه هيتمسح ويتظبط كتير. فما تاكلش هم، ما تاكلش هم يعني الاوت لاين، عشان الاوت لاين مش ازمه. أم، اقصى درجه في التفاحه اللي انا برسمها دي هتكون 2B، ما انتوش مصدقين. انا والله برضو ما كنتش مصدقه في الاول اللي هو ان اقصى حاجه ممكن نستخدمها بالغمقان دوت ال2B. يعني ازاي اللي هو يعني 2B دي اصلا يعني كنت بحس ان هي درجة خفيفة جدا، مش يعني كنت بحس ان هي قريبة من الHB كده. بس فعلا لما جربت وجربت استخرج يعني كده واخفف ايدي واتقلها في الوقت اللي انا عايزاه، الموضوع بيبقى حلو جدا، لانك طبعا بتعرف اللي هو تبدأ تدرج الالوان. فده الاوتلاين اهو يعني. آه تنزل من فوق زي ما احنا قلنا، ونقعد نغمق كده، نقعد نغمق من فوق لتحت من فوق لتحت. واهم حاجه ما تنسوش دايما اللي هو
تحاولوا تملوا الفراغات، حتى لو الورقه اللي في ايديكم مش سكتش زي ما احنا قلنا. انا برسم دلوقتي برضو بورقه عاديه عادي، يعني عايزه يعني ممكن اتنيني ارسم حتى هنا العين برضو عادي، يعني مش الناس اللي بتقول ان خامه السكتش بتفرق قوي، ما هي ما بتفرقش قوي، بس يعني بيقولوا انها بتدي نتيجه احسن، بس يعني ده كل اللي في الموضوع، مش اكتر ولا اقل. ف زي ما قلنا قبل كده واتكلمنا كتير كتير، انك مش شرط تبقى محترف عشان ترسم بالرسومات العاديه التقليديه، او لو ترسم بالادوات العاديه التقليديه. آه هنا في بقع ضوء، فهنكمل تظليل، بس هنكمل تحت على خفيف خالص زي ما قلنا قبل كده خالص، يعني عشان تبقى طبقة اساس برضو، بس هندمج برضو الجزء، يعني زي ما عملنا هنا هنعمل هنا برضو. يا رب تكونوا مستمتعين بالفيديو ده، وان شاء الله الفيديو الجاي انتوا اللي هتقرروا اذا كنا هناخد نموذج كمان من الطبيعة الصامتة، ولا نبدأ على طول في البورتريه، فاكتبوا لي في الكومنت تحت. وسايبالكوا برضو الايميل بتاعي في صندوق الوصف، عشان تتواصلوا معايا لو عايزين مثلا حاجة تانية، يعني مثلا ناخد برضو اساسيات مثلا الالوان ولا حاجة، بس انا بفضل نخلص كورس يعني، عشان يبقى ايه الموضوع سهل برضو بالنسبة لكم، او اللي هو الموضوع يعني ما يبقاش فيه اللي هو إيه تداخل كتير، عشان برضو الموضوع ما بيبقاش كويس وقت التداخل الكتير ده. في بقى هنا الجزء ده هياخد، هنظلل عليه كده، يعني هنجمعه ماشي، وهنبقى نفتحه تاني بس بالاستيكة اللي الفحم. هو هنا الجزء ده واخد كده كيرف كده، وجاي كده، اوكي. هدمج بالفرشة برضو، يعني هبدأ ادمج تاني بقى بالفرشة، عشان يعني ما يبقاش الملمس خشن. يعني انا عايزاهم يتوحدوا بس مش اكتر. بتمشي الفرشة زي وكأنك بترسم بالقلم بالظبط. اكيد شايفين الفرق بتاع التسييح اكيد يعني. اوكي. نبدأ بقى في ان احنا نحددها بقى بالتو بي. تو بي اهو يا جدعان، البطل الخارق بتاعي. زي ما قلت انا مش بمشي قوي على اوت لاين، لان دوت بيبقى زي خط اساس كده، يعني ملوش اللي هو، يعني ممكن يعني مش هو ده اللي بالظبط بمشي عليه، لانه مش زي الصورة اكيد بالظبط يعني. فاللي هو ايه، يعني حاولوا قدر الامكان تقلدوا، يعني في الاول واحده واحده هتلاقي نفسكم اللي هو بداتوا يعني تكتشفوا اسلوبكم الخاص، مثلا في يعني في النقل الصور مثلا، او اللي هو واحده واحده بعد كده هتقدروا طبعا يعني ترسموا لوحدكم من غير اصل. بس طبعا زي ما قلت ما بحبش انا الطريقه دي، لان الطريقه ديت يعني مش بتبقى اللي هو النسب بتبقى مظبوطه 100% يعني. المهم الحته دي زي ما انتم شايفينها فوق غامقه جدا، فهنعمل ايه بقى؟ همشي بالتوبي. ودايما يا جماعه لازم تكونوا باريين القلم،
لازم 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 تكونوا باريين القلم على اخر حاجه. فهبري القلم وارجع لكم. رجعت لكم اهو بعد ما بريت القلم. القلم لازم يكون حد كده عشان ينفعنا في التظليل. نبدأ بقى نخفف شويه بالاستيكه عشان لو في حاجه غلط تتصحح. نبدأ بقى نكمل. نبدأ بقى ايه، نظلل اقصى حاجة بالتو بي. هنظلل كده زي ما انتوا شايفين اهي درجة غمقان مقاربة جدا للصورة اللي فوق. ابدأ ادمج بقى بالقلم. زي ما قلنا دايما وانا بدمج بجيب من فوق لتحت عشان كل الدرجات الرصاص او اللي هو الورقة تتشبع بدرجات الرصاص. طيب اظن كده نص اللوحة يعني نص التفاحة الغامق بان شوية، بس هو المفروض برضو لسه يكون غامق. مش هنفتح المفروض ما يتفتحش الا على النص. ولازم ناخد كيرف كده يعني واحنا بنظلل نعمل كده ما يكونش مستقيم. هنا بقى دي بقعة الضوء اللي احنا كنا سايبينها قبل كده واخده الشكل ده، لو انتوا شايفين يعني او لو انتوا ملاحظين هي واخده الشكل ده. المفروض يعني واخده كده. لازم تحددوا بقعة الضوء اللي انتوا شغالين عليها عشان يعني ما تخلوش الرصاص بتاعها يتشبع. هنمسح اهو بقعة الضوء اللي احنا محددينها من الاول، او لو احنا ما قربناش ناحية الرصاص بتاعها كتير عشان نبقى عارفين برضو. اعتقد انها باينه شويه. نبدا برضو نغمق برضو هنا. هبري القلم معلش يا جماعه. الحته اللي تحت المفروض تكون اغمق برضو بنفس غمقان الجزء ده، يعني اللي تحت في التفاحه برضو لازم يكون نفس اللي فوق عشان هما برضو يعني نفس الغمقان. احنا بقى بنيجي نجمع الجزء الابيض ده بقى هنعمل ايه؟ هناخد بشكل دائري كده او اللي هو بشكل منحني كده، منحنى يا ربي. المهم يعني بعد كده بنقوم طالعين بقى دمجين خفيف شوية يعني نخفف الرصاص.
عشان لو تلاحظوا ان الجزء الغامق اللي تحت يعني طالع برضو فيه سنة خفيفة منه، يعني مش كله غامق غامق. بعد كده بعد ما طلعنا على افتح سنة نطلع على افتح كمان. طيب كده الجزء اللي هو ده كله بدأ يتظبط شوية. طيب هنبدأ بقى نعمل ايه، نطلع بخطوط كده رفيعة، بس اللي هو يعني ما نبينش قوي برضو انها خطوط، يعني ما نمسكش بالقلم كده، لا لا، نعمل كده يعني بحيث انها تكون تنتهي مثلا على ما فيش، يعني القلم تبقى بدايته مثلا النقطة دي، النقطة اللي انتوا شايفينها دي، يبقى على ما فيش، يعني يروح على ما فيش، يعني زي ما بيقولوا. نبدأ بقى نبين شوية المنحنيات اللي المفروض التفاحة تكون واخداها، او الخطوط المنحنية. دلوقتي هنكمل، هنقعد نعمل بقى الخطوط اللي انا قلتلكوا عليها دي. حاول ما تكونش غامقة قوي، يعني عشان ده كله لما يتسيح يبقى يبان ان هو يعني ما يبانش ان هو خطوط اللي هو يعني مثلا لما تسيح ده ما يبانش اللي هو يعني ايه حواليه لحواسها يعني كده. عشان بقى بقعة الضوء تكون واقعية هنبدأ ندخل يعني شوية كده، يعني زي ما عملنا كده، بس هنعملها بقى بالعكس يعني كده، بحيث انها تكون واقعية شوية. ندخل برضو من تحت. طيب نبدأ بقى نسيح تاني بالفرشة. اوكي. نبدأ برضو نحط شوية طبقة كده. دور بقى استيكة الفحم هنا، انا وريتها لكم قبل كده في الفيديو اللي هو بتاع الادوات، اللي هو اول فيديو خالص. قلت لكم ان انا بستخدم حته صغيره في الرصاص وهي شبه الصلصال كده. هرفعها عشان يعني تشيل الرصاص الزايد اللي هنا في المنطقه اللي هي بتاعه التفاحه اللي هي دي، زي ده اللي انتوا شايفينها قدامكم دي.
وهشيل برضو منها الرصاص الزايد اللي جه على اللمعة اللي احنا محددينها. هرفعها باني يعني اتك عليها كده، يعني اخليها تبقى بالشكل ده، يعني عايزاها تبقى اللي هو رفيعة خالص من فوق عشان ابدأ امسح وتبقى عاملة زي الخطوط بالظبط. شايفين الخطوط؟ كمل تسييح. نرجع طبعا بقى نغمق، بس المرة دي بان احنا نعمل كويس كده، يعني نعملها كده بقوس. طبعا يفضل ان انتوا تحطوا ورقة تحت ايديكوا او منديل عشان ايديكوا ما تتوسخش بالرصاص، برضو ما تلحوش اللوحة يعني. الهدف من ده كله يعني ان هو ندي اللي هو الغمقان المطلوب في الرسمة، في نفس الوقت يعني يبقى واقعي، يعني اللي هو عشان لو غمقنا عن كده يعني درجة الغمقان لو استخدمنا ال6 بي في الحاجات دي مش هتبان انها واقعية، هتبان انها حتة فحم او اللي هو يعني مش اعتقد. يا رب تكون وصلت يعني الفكرة. عشان 6 بي بيستخدم اللي هو الظلال اللي هو السواد العين كده، يعني عشان تبيني اللي هو الجزء اللي فوق بقى هنخفف منه استيك تلفه. عشان يبان بقى اللي هو شغل التفاصيل بقى اكتر وكده، نبدأ بقى ايه، هنمشي خطوط بقى، يعني نبري القلم برضو زي ما مشينا في الاول خالص، برضو خطوط برضو كده. سيح الخط ده وامسح او اللي هو اخفف بقى هنا الجزء ده كده شوية.
اوكي، نبدأ نمسح الحاجات اللي هي برضو كل شوية نقعد نأكد على اللمعة، عشان اللمعة هي اللي هتدي اللوحة كل حاجة. فعشان كده لازم دايما تأكدوا كل شوية ان اللمعة ما يصيبهاش رصاص كتير، عشان هي اللي هتبين ان اللوحة او تبرز، يعني هتبرز ملامح اللوحة اكتر، طبعا هتخليها اجمل يعني. جزء العنق بقى والوردة اللي هي، او قصدي الورقة اللي فوق، الجزء ده مغمق العنق كده. ده بقى يجي دور القلم اللي بيسيح، المقاس الوسط اللي هو المدعكة يعني. نبدأ بقى برضو نشيل بعد ما نأكد كده اللوحة يعني. نبدأ بقى ايه، نعيد تاني، بس اللي هو ان احنا مثلا ايه يعني، هي البتاع يعني هو العنق يعني اللي هو الجزء الحفرة بتاع اللي في التفاحة يعني، عشان الورقة بتاعتها يعني. هنبدأ نعملها مثلا كده يعني، هنغمقها ونفتح كده يعني. ويفضل طبعا الإضاءة تكون عالية طبعا، يا رب تكونوا شايفين، يا رب تكون بس واضحة كمان يعني، عشان بتضايق لما الكاميرا بتبقى مش واصلة، او اللي هو يعني برضو مش يعني بتصور مثلا حاجة وتسيب الباقي، فاللي هو يعني ببقى عايزة اصلا اصور كل حاجة يعني. بس الصراحة الكاميرا ساعات بتفصل، فما باخدش بالي لاني ببقى مندمجة في التصوير جامد، فالموضوع يعني ايه خارج عن ايدي لو في حاجة فصلت يعني، او الحاجة فصلت من نصه كده، بس بحاول اعيدها قدر الامكان. نبدأ نسيح تاني، نبدأ بقى نسيح الجزء ده كده. طبعا لما الصورة تكون معاكم وتقعدوا تكبروا وتشوفوا التفاصيل ايه هي بالظبط، عشان يعني بتبقى احسن برضو بكتير. بالظبط كده. طبعا لغينا برضو عن قلم ال HP. طبعا انا جبت هنا بقى قلم ال HP، زي ما عملنا هنا بقى نعمل، بس يعني هي دي كانت جوه، دي هتبقى بقى لبره. طبعا مش عايزه اقول لكم ان كل لوحه بتبقى محتاجه صبر عشان تطلع زي ما هي يعني، واللي هي زي ما النتيجه يعني اللي انت ترجوها. وفي الاخر حتى لو ما طلعتش، بس بتبقى المحاوله جميله، وانك يعني مش شرط تبقى زي اللي في اللوحه بالظبط. انا هنا بقى ايه، عايزه اوريكم بس اللي هو ان انا همسح الخط يعني. شايفين الخط ده كده، رب تكونوا بس شايفينه. الخط ده اهو اللي هو حوالين الحته
الحتة الغامقة اللي في التفاحة همسح حواليه بحيث ان هو يدي اللمعة بتاعتها. هي الاستيكة طبعا النوع دوت بيتوسخ بسرعة، بس بصراحة بحب النوع ده جدا لانها بتوفر عليا كتير قوي يعني. مهم هنمسح كده. نجيب الفرشة المقاس الصغير، هنجيب كده زي ما انتوا شايفين كده بالظبط، عشان برضو يبقى في درجة واقعية يعني متبقاش ممسوحة اوي يعني. نجيب بقى القلم الاتش بي ونبدأ نمسك القلم كده برضو، واللي هو نبدأ نظلل على خفيف خالص، ونبدأ برضو نظلل من الناحية التانية. عشان يعني تبان اللي هو النهاية يعني معمولة بالتفاصيل برضو. بعد كده بقى نغمق تاني الحتة دي، نرجع نغمق الحتة اللي التفاحة فيها او اللي هي بتاع الطلعة دي. صراحة مش فاكرة لها اسم يعني. واخفف بقى طبعا باستيكة الفحم. اهم حاجة في الرسمة ديت وانت جاي تطبق برضو تستمتع يعني. ما تحكمش ان هي لازم تطلع نفس اللي انا طلعته، اكيد مش هتطلع نفس اللي انا طلعته، وانا برضو مش هطلع نفس اللي انت طلعته، ممكن تكون احسن مني كمان. فاللي هو ما تحكمش نفسك، او اللي هو تحكم على نفسك اللي هو يعني ما تحكمش على رسمة، لان الرسمة بيكون لها طابع خاص. مش شرط كل حاجة تبقى زيها بالظبط يعني. كده دي عنق التفاحة اهي. هنبدأ برضو نظلل من هنا، مش عايزين نسيب حتت بيضة. زي ما قلت لكم الفكرة كلها بتكمن في الاوتلاين. نيجي بقى على الورقة اول حاجة يعني، نبدأ نظبطها بقى يعني. عشان كده ما قلتش ان احنا نغمق، عشان ايه؟ مثلا لو انت مش شايف الحجم بتاعها مناسب تكبرها تصغرها، عشان ما تحكمش نفسك او اللي هو لازم هكمل بقى في الورقة دي وخلاص.
كده. تظليل الورقة سهل ان شاء الله، يعني مش هياخد وقت. آه طبعا انا بعمل ده كله يعني ده دلوقتي شغالة بالتوبي، اظن سهل الادراك لان القلم الصغنن توبي والقلم طويل شوية معايا الاتش بي، يعني ده لو نسيت اقول يعني الدرجات. فهبدأ اخفف. ممكن في اللي انا بعمله ده دلوقتي استخدم الاتش بي بما اني بخفف، بس اللي هي الحتت الغوامق برضو بتحتاج كلها 2B، والحتت الفاتحة في الورقة اتش بي. طبعا لازم احدد الجزء اللي انا شغالة عليه. تقريبا كل الحواف بتبقى غامقة كده، سنة بسيطة كده. هاخد المقاس الصغير من المدعكة دي عشان عايزة اديها ملمس ناعم، بس يعني هعدي بس على شوية حاجات، يعني مش هوحد اللون كله عشان بس تبان بملمس ناعم مش اكتر. وهاخد برضو الفرشة المقاس الصغير كده. ورقة الشجر جاهزة. نيجي بقى على الحتة اللي هي بتبقى الخشب اللي فوق دي، او اللي هو الجزء اللي كلنا بنشيله يعني. ده طبعا غامق جدا من فوق اهو، واخد جزء سواد كده من تحت وبعد كده جزء فاتح. طبعا لازم الجزء الفاتح يبان، فلازم الاسود ده يتخفف. كده دمج برضو. نفنش بقى اللوحة. الجميلة بتاعتنا دي بان احنا نحط ظل ونفتح بقى ونحدد بقى اهم حاجة الاماكن، او اللي هو قصدي الحدود بتاعة التفاحة. وطبعا ما ننساش نمسح بقى الظلال بقى اللي احنا كنا عاملينها برضو. وانت بتمسح بالاستيكة الفحم يعني حاول لو هي تعمل وكأنك بالقلم برضو عشان تبان اللي هو انت بتمسح برضو شوية خطوط يعني وكأنك يعني بتعمل بالقلم الابيض او الجيل الابيض. هبدأ بقى اشيل اللحوسة اللي حوالين التفاحة. لازم طبعا لكل رسمة التفنيشات بتاعتها عشان تبان. ونمسح دول بقى
عشان تبرز جمال اللوحة اكتر شوية. طبعا بقى في اخر حاجة خالص في التفنيش هنضيف ظل هنضيف ظل في الاخر خالص على التفاحة. طبعا ما ننساش الجزء اللي المفروض كان يفتح، يعني هو الجزء ده. ممكن تضيفوا لمسات انتوا خاصة بيكوا زي ما قلت لكم قبل كده، عشان تبقى اللوحة يعني شايلة اسمكوا برضو. يعني بمعنى اصح ما خدتهاش كوبي كوبي، يعني اللي هو ايه، اوكي رسمت، اتبعت الخطوات بتاعتها ماشي وكل حاجة تمام، بس برضو حطيت لمستك وحطيت لمستك انت كفنان. وده الشكل النهائي للتفاحة. دي كانت التفاحة، وكان ده كان فيديو النهاردة. اتمنى لو عجبتكم يعني تدعموني باللايك والشير والسبسكرايب. الفيديو الجاي ان شاء الله انتوا اللي هتقرروا اذا كان يعني هناخد نموذج كمان من الطبيعة الصامتة، ولا هيكون برضو يعني هناخد نموذج من الطبيعة الصامتة، ولا هنبدأ على طول في البورتريه. اتمنى تكون حلقتنا النهاردة عجبتكم، وان شاء الله يعني الفيديو الجاي هيعجبكم اكتر يعني. بس اهم حاجة ثقوا في قدراتكم وثقوا في رسمكم، وما تسمحوش لحد ابدا ان هو يقول عليكم مبتدئ. المبتدئين اصلا دي احسن مرحلة، لانك قررت انك تتعلم، غير الناس اللي هم خلاص بيقعدوا يضحكوا ويتريقوا وخلاص. اتمنى ان يكون الفيديو فعلا عجبكم النهارده، واشوفكم على خير ان شاء الله المره الجايه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.